اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا سوء وشر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم قاسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في ليلتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا أقل من ذلك، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، أمنن علينا بتوبتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك، وغفرانك ورضوانك. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا،
اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل ضيق مخرجا يا رب العالمين. اللهم كن لنا عونا ومعينا وسندا ومؤيدا ونصيرا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، نعوذ بك من العجز والكسل، نعوذ بك من الجبن والبخل، نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم، اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق والشقاق، وطهر أعمالنا من السمعة والرياء، وطهر أعمالنا من السمعة والرياء، وطهر أعمالنا من السمعة والرياء. يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع عنا به النقم. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم، اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم نورنا بنور القرآن، زيننا بزينة القرآن، أكرمنا بكرامة القرآن، ألبسنا بخلعة القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم اشفنا بشفاء القرآن، عافنا بعافية القرآن، داونا بدواء القرآن يا رب العالمين. اللهم استر علينا عيوبنا، اللهم استر علينا عيوبنا، اللهم استر عوراتنا، اللهم لا تفضحنا يوم العرض عليك، اللهم لا تفضحنا يوم العرض عليك، اللهم لا تفضحنا يوم تبلى السرائر يا رب العالمين. اللهم كما سترت علينا عيوبنا في الدنيا فاسترها علينا في الآخرة، فاسترها علينا في الآخرة، فاسترها علينا في الآخرة. اللهم إنا نعترف بذنوبنا وأخطائنا ومعاصينا، إننا مذنبون مخطئون عصاة، فتجاوز عنا يا الله،
تجاوز عنا يا الله، تجاوز عنا يا الله، اغفر ذنوبنا يا الله، اغفر ذنوبنا يا الله، كفر عنا سيئاتنا يا الله، استر عيوبنا يا الله، اصلح حالنا يا الله، اللهم اجعلنا من العتقاء من النار، اللهم اجعلنا من العتقاء من النار، اللهم تب علينا يا تواب، اغفر لنا يا غفار، اغفر لنا يا غفار، اكرمنا يا كريم، اكرمنا يا كريم، اكرمنا يا كريم، ارحمنا يا رحمن يا رحيم، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم ارحم عزاءنا على فراق شهرنا يا رب العالمين، اللهم اختم لنا شهر رمضان بغفرانك، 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 والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وزوجاتنا وذرياتنا والمسلمين أجمعين من النار يا عزيز يا غفار،